اي واحد كيبقى شد عليك الهضره في ظهرك سميتها الغيبه. واي واحد كيجي عندك وكيقول لك راه فلانه قالت عليك، فلانه قالت لي راه ما كتحملكش وراه كدوزي ليها بزز، سميتها النميمه. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنه نمام. اجي نوضحوا الفرق ما بين الغيبه، النميمه والهمز، اللي للاسف كنشوفهم في المجتمع ديالنا كيديروهم الناس عادي. كيقول لك انا راه داوي هداوي، ولكن ديك داوي راه فيها ذنوب اللي كبيره، يا ربي تغفر لنا. نبداو بالغيبه. الغيبه هو ملي كنهضروا على شي واحد في ظهره بشي حاجه اللي ما كيبغيهاش حتى لو كانت فيه. النميمه هو شي واحد الا جا كيوصل لنا الخبار بشي حاجه اللي غادي تجبد صداع بيننا وبين شي واحد اخر. الهمز ديال الاغلبيه كيديروها في المجتمع ديالنا، هي شي واحد ملي كيبقى كيقول لك بحال الغليظه، الرقيقه، السلعفانه. وحده اللي كثرت في مجتمعنا في هاد الايام هي البيره، شي وحده اللي ما تزوجاتش في واحد العمر اللي هما كيبان لهم مناسب، في حين انه راه ما شغل حتى شي واحد. ربي اللي كيكسب الارزاق، ربي اللي كيدير لنا الخير في اي حاجه مكتوبه علينا. فنحاولوا اننا الا جا شي واحد موصل لنا شي خبار عوجه بيجبد لنا صداع مع شي واحد، ما نسمعوش ليه ونسدو ودننا. اما شي واحد اللي كيهضر علينا في ظهرنا، يا ربي تغفر ليه، يا ربي تغفر ليه، يا ربي تهديه، حيت في نهايه المطاف راه والدي يدي الذنوب. اما دوك الالقاب ديال الغليظه، الطويله، الرقيقه، الدايره، الفعله، ما كاينش لاش، والله ما كاينش لاش. فاللهم نسالك الغفران. قولوا امين. اكتبي لي في التعليق واش كنتي عارفه الفرق بين هاد الثلاثه ولا لا.